الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى أستاذنا الكريم محمد انتخاب الندوي عن العالم الجليل الياس النعماني، عن أبي الشيخ زكريا السنبلي، عن شيخي فخر الدين المرادابادي، عن السيد حسين أحمد المدني، عن محمود حسن الديوبندي، عن حجة الإسلام قاسم النانوطوي ورشيد أحمد الغنغوري كليهما، عن عبد الغني المجددي، عن الشيخ شاه محمد إسحاق الدهلوي، عن عبد العزيز الدهلوي، عن شاه ولي الله الدهلوي، عن الشيخ طاهر الكردي، عن أبي إبراهيم الكردي، متصلا سنده إلى مصنف هذا الكتاب محمد بن عبد الله التبريزي. وبه قال حدثنا محمد بن علي الصنعاني قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم بن عبد قال أنبأنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن بهز بن حكيم عن أبي جده رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في قوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس، قال أنتم تتمون 70 أمة أنتم خيرها وأكرمها على الله تعالى. رواه الترمذي وابن ماجه والدارمي. وقال الترمذي: هذا